بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آج کا ہمارا یہ دم الرقیہ، الو کے خون پر کیا گیا جادو، اس کو باطل کرنے کا دم ہے۔ بعض اوقات جادوگر الو کے خون کے اوپر جادو کرتے ہیں، اور بعض اوقات الو کے خون کے ساتھ عملیات، تعویذات اور جادو زدہ الفاظ لکھتے ہیں، اور اسی طرح بعض اوقات الو کے خون کو کسی چیز میں ملا کے کھلایا بھی جاتا ہے، اس کی وجہ سے جسم کے اندر جادو کی گرہ لگتی ہیں۔ اور اسی طرح بعض اوقات جادوگر جنات کے نام پر قربانیاں کرتے ہیں، گوشت پھینکتے ہیں، قبرستانوں میں، ویرانوں میں، جنگلات میں، شیطان کو خوش کرنے کے لیے غیر اللہ کے نام پر وہ ذبیحہ کرتے ہیں۔ تو آج کا ہمارا یہ دم الرقیہ ان تمام قسم کے جادو کو باطل کرنے کا ہے۔ آپ اس دم کو مسلسل 19 دن تک سنیں تو انشاءاللہ الو کے خون کے اوپر یا غیر اللہ کے نام پر ذبح کر کے جو بھی جادو کیا ہوگا، اللہ کے فضل سے ہر قسم کا جادو باطل ہو جائے گا۔ دم سننے سے پہلے باوضو ہو جائیں۔ اگر کسی نے کوئی تعویذ، کوئی کڑا، کوئی چھلا، کوئی دھاگا پہنا ہو تو اتار کے سائڈ پہ رکھ دیں، اور تعویذات کو نہ پہنیں۔ صبح شام کے اذکار کریں، نماز کی پابندی کریں، گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت خود بھی پڑھیں اور لگائیں بھی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمدہ ونفخہ ونفثہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وإلہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم وإلہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير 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 وما أهل به لغير الله وما أهل به لغير الله وما أهل به لغير الله فمن استر غير باغ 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 فمن استر فمن استر فمن استر فمن استر فمن استر فمن استر غير باغ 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 فمن استر غير باغ
فمن استر غير باغ فمن استر غير باغ فمن استر غير باغ ولا عادي فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. یا اللہ الو کے خون کے اوپر جو جادو کیا گیا یا اللہ اس کو باطل کر دے. یا اللہ جو بھی جادو کیا گیا الو کے خون کے اوپر کیا گیا, جادو کھلایا گیا, جادو دفن کیا گیا, لٹکایا گیا, یا اللہ ہر قسم کے جادو کو باطل کر دے. یا اللہ ہر قسم کے جادو کو جلا کے راہ کر دے. یا اللہ ہر قسم کے جادو کو باطل کر دے. یا اللہ قرآن کی برکت سے الو کے خون کے اوپر جو جادو کیا گیا یا اللہ جادو کو باطل کر دے. یا اللہ غیر اللہ کے نام پر جو ذبح کیا گیا, جنات کے نام پر جو ذبح کیا گیا یا اللہ جادو کر کے جو قبرستانوں میں پھینک دیا گیا یا اللہ جادو کو باطل کر دے. یا اللہ ہر قسم کے جادو کو باطل کر دے. یا اللہ تمام بیماروں کو مکمل شفا عطا فرما. یا اللہ کتنے مسلمان بیمار ہیں, گھروں میں ہیں, ہاسپٹلوں میں ہیں, یا اللہ جادو کی وجہ سے بیمار ہیں, میڈیکل کی وجہ سے بیمار ہیں, میڈیکلی بیماری ہے, جادو زدہ بیماری. یا اللہ ہر قسم کے بیمار کو مکمل شفا عطا فرما. یا اللہ تمام مسلمانوں کو مکمل شفا عطا فرما. اذهب الباس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك الشفاء لا يغادر سقما. اذهب الباس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك الشفاء لا يغادر سقما. اذهب الباس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك الشفاء لا يغادر سقما. اذهب الباس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك الشفاء لا يغادر سقما. اذهب الباس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك الشفاء لا يغادر سقما. اذهب الباس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك الشفاء لا يغادر سقما. اذهب الباس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفاسه. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفاسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفاسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير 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 وما أهل به لغير الله وما أهل به لغير الله وما أهل به لغير الله. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله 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 وما أهل به لغير الله. فمن استر غير باغ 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 ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا ثمنا قليلا ثمنا قليلا ثمنا قليلا ثمنا قليلا ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار
ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق فإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن استر غير باغ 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 ولا عاد فلا إثم عليه فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله وما أهل به لغير الله وما أهل به لغير الله فمن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشعر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاستعدوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب واتقوا الله إن الله شديد العقاب واتقوا الله إن الله شديد العقاب واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب واتقوا الله إن الله شديد العقاب واتقوا الله إن الله شديد العقاب واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير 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 وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن استر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم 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 فإن الله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وألق ما في يمينك تلقف وألق ما في يمينك تلقف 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 وألق ما في يمينك تلقف وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا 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 وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا. إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى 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 ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير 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 فإنه رجس أو فسقا رجس أو فسقا رجس أو فسقا رجس أو فسقا فإنه رجس أو فسقا فإنه رجس أو فسقا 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 رجس أو فسقا. أهل لغير الله به أهل لغير الله به أهل لغير الله به أهل لغير الله به. فمن استر غير باغ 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 ولا عاد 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 فإن ربك غفور رحيم.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.